الاخوات ديالي كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين هانيين على بركه الله. اليوم غنقدم لكم وصفه ديال البرد اللي رائعه وزوينه. هو عصير ديال سكينجبير على بركه الله. هذا العصير كنحتاجو فيه معلق ديال العسل الحامض، سكينجبير خضر، عطريفات. الاخوات ديالي كنحتاجو فيه الماء يكون غليان، الماء يكون سخون بزاف ويطلق فيه هذاك سكينجبير وداك الحامض والعسل. انا دابا النعناع ما عنديش، ما واجدليش، وديروا حتى وريقه النعناع هما راه رائعين. دابا غنخويو الماء غليان. ها هو شوف الماء غليان، ضروري يكون غليان. ونزيدو عليهم هذوك الطريفات ديال السكينجبير. هاهما ديروا عطريف واحد، بغيتو جوج معليش، لا من الاحسن يكون خضرين. وهذيك المعلق ديال العسل انا كان عندي حطيت تجمد شويه. ها هو نزل. غنحط طريفات ديال الحامض. ها هما وها العصير ديالنا واجد. خوتي في هاد البروده وهاد البرد ما كاين ما احسن من الحوايج الطبيعيين. السكينجبير راه صحي والعسل راه صحي، يعني ما كنديروش حاجه وحده. دابا حاجه كنغلبوا على حاجه. دائما نبغيو ندفيو راسنا، بشي حاجه سخونه. دائما من نكونوا دابا بحال بالليل ما نخرجوش، نشد كاس الماء غليان ندير فيه واخا عطريف تاع سكينجبير، طريف تاع الحامض، شي وريقه تاع النعناع ومعلقه تاع العسل، ونخليهم يطلقوا ونشربهم. الخوات ديالي دابا غنقطعيهم نخليه يرتاح. خواتاتي الوصفه الثانيه هي وصفه نيت تاع البرد او انسان تضرو الوجع ولا اي حاجه، المهم في الوجع في الكرش ديالو الله يحفظ عليه، بشويه الزعتر وشويه فليل. نشدو شويه الزعتر ها هو، شويه فليل. بطبيعه الحال راه نقي ومغسول وكلشي نقي. ها هو نديرو الماء غليان. ها هو نخليو داك الفليو والزعتر يطلق مزيان، ومن يطلق نصفيو ونشربوه. راه مزيان للوجع. ولا بغيتو تزيدو شي اضافه زيدو معلق ديال العسل. الا بغيتو تشربوه مسوس شربوه مسوس، ليكم الاختيار. راه رائع فليو والزعتر في هاد البروده. حاولوا اي اكله طبيعيه ديروا فيها الزعتر والحلبه وفليو. الوصفه الثالثه اللي فيه ضروه الحلاقم اثروا عليه من يجي نعس وفي الصباح. غيدير شويه الماء غليان في الكاس ويعصر حامضه ويدير معلق ديال العسل. بطبيعه الحال ضروري. ها هي نديرو شويه الماء. ها هو خليوه يطلق ونعصروا عليه الحامض. عصروها شويه، نحركو داك العسل الحامض ونشربوه. ان شاء الله الحلاقم يبداو يهبطوا. اخوات ديالي الزعتر طلق صفيتو. سكينجبير، العصير السكينجبير
ها اللي فيه حلاقم، الماء غليان ومعلقه العسل والحامض. ودابا غندير واحد البراد اتاي بالشيبه، نجلس نشربو في هذا البرد. هادو كاملين غنشربهم. هذه درتها الاخ ديالي فيه الحلاقم مريض شويه، وهذا العصير انا غنشربو، وتا الزعتر غنشربو، وكاس اتاي تاع الشيبه غنشربو حنا والعائله. ومرحبا بكم. اتاي بالشيبه ضروري غنغسلها. الشيبه غنغسلها بالماء سخون، كتغسل بالماء سخون حيت ما كتكون تنوضع في الارض، خصها ضروري تغسل بالماء سخون. الماء سخون ها هو ضروري تغسل بالماء سخون. ها شويه، متغسلش بالماء بارد حيت هي كيكون فيها شويه التراب وداك الشيء، ضروري تغسل بالماء سخون. الماء هو كيطيب ديال اتاي، يعني اتاي راه كلشي كيعرفلو. انا غنوريكم مع الطريقه ديال الشيبه. دابا درنا اتاي في البراد. انا كيعجبني ندير اتاي في هذا البراد الصراحه، زيد يعجبني. دابا انت عارفه شللت اتاي، درت السكر، درت اتاي شللته، درت السكر، درت الماء غليان. دابا كيغلى، باقا ما درتش الشيبه تنطفي. عاد غندير وريقات. هي الشيبه ما كتطبخش، انا الا طبخت راه تطلق المروره. وانت انا علاش ما وريتكمش الطريقه تاع اتاي راه كلشي كيعرف له، المغربيات تبارك الله ما شاء الله. خواتاتي اتاي ها هو طاب، طفيت عليه. دابا ندير الشيبه عاد غنديرها حتى تنطفيو عليها، وكنديرها شويه. الشيبه خوتي ها هي اللي كديرها في الماء، ها هي صافي. دابا نسد عليها خليه يطلق. اخوات ديالي، هذا هو اتاي بالشيبه اللي غنشربو دابا. و والعصير تاع سكينجبير راه صحي، واللي فيه الحلاقم كتضروه راه مزيان له. هاد الماء غليان ومعلقه العسل وشويه الحامض مع السر والزعتر اللي هو فليو. الانسان اللي حس بالوجع او البروده او حاجه يشربها، راه رائع هادشي كله. هادشي الطبيعي راه ما شاء الله. خوتي خواتاتي، انا راه درت قناه وعندي المزيد وعندي الكثير، وشجعوني وعاد شوفوا مني اي حاجه زوينه. واللي سولتوني عليها وقلتوا لي ديريها لنا نديرها لكم. وانا دخلت للتيك توك، وهداك الشيء كاع الوصفات اللي درت. اي اخت او اي اخ قال لي يقول لي زعما عاودي شرحيها لي، غنشرحها له مضبوطه وغنديرها قدامه وكل شيء. لان تيك توك فيها دقيقه، اما الفيديو اليوتيوب يعني كتدير على خاطرك. وغندير لكم خاطركم ومرحبا بكم عندي. خوتي خواتاتي، راه عندي المزيد وعندي الكثير، لا من طياب لا من حلويات لا من ماسكات تاع الوجه لا من اي حاجه، شي حاجه طبيعيه صحيه. خوتي خواتاتي، نستافدوا منكم واستافدوا منا. احنا اخوات الحمد لله. خوتي خواتاتي، دعموني بلايك وفعلوا الجرس وصلكم الجديد. بصحه والراحه، مع السلامه.